توفي المهاجر المغربي عبد الرحيم فاقر 42 عاما يوم الأحد 19 من يوليوز 2026 بمدينة بولونيا شمال إيطاليا إثر تدخل أمني عنيف من قبل عناصر الشرطة الإيطالية أثناء عملية توقيفه. بسبب التدخل هو أنه انتقلت دورية أمنية برفقة الطاقم الإسعافي إلى حي بيلاسترو عقب بلاغات من السكان عن شخص كيتصرف بطريقة عدائية وفي حالة هيجان. وأظهرت مقاطع الفيديو وثقها قاطن الحي قيام الشرطيين بالجثوم فوق جسد الضحية وتثبيته على الأرض ووجهه للأسفل مع استخدام رذاذ الفلفل لتقييده. وظل الضحية يصرخ مرارا باللغة الإيطالية: ساعدوني، كفى، لا أستطيع التنفس، قبل أن يفقد الوعي ويتوقف عن الحركة تماما. فما هي الإجراءات القانونية والتحقيقات؟ ففتحت النيابة العامة في بولونيا تحقيقا رسميا تحت بند القتل غير العمد، وأدرجت أسماء 6 أشخاص في سجل التحقيقات الأولية، وهما الشرطيان اللذان نفذا التوقيف إلى جانب 4 أفراد من طاقم السيارة الإسعاف الذين عاينوا الواقعة دون تدخل. وشهدت شوارع مدينة بولونيا مظاهرات حاشدة من أبناء الجالية المغربية ونشطاء حقوقيين يطالبون بالعدالة. وشبه الكثيرون الواقعة بحادثة جورج فلويد في أمريكا. ودخلت السفارة المغربية في إيطاليا على خط الأزمة لمتابعة المسارات القانونية ودعم عائلة الضحية. وأدانت أحزاب المعارضة اليسارية والمنظمات الحقوقية الإيطالية العنف المفرط لرجال الأمن، بينما دافعت أطراف من الحكومة اليمينية مثل ماتيو سالفيني عن عناصر الشرطة بدعوى قيامهم بمهامهم، في حين طلبت رئيسة الوزراء جورجيا ميلوني بكشف الحقيقة الكاملة للخلفيات.